السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع البلهارسيا. والبلهارسيا ده مرض مستوطن في بلاد مختلفة، أكثر من حوالي 70 دولة حول العالم. طبعا هذه الدول معظمها في المناطق الاستوائية، في أفريقيا وفي أمريكا الجنوبية وفي آسيا. المرض ده بيصيب حوالي 200 مليون شخص. المرض ده خطير، ممكن يؤدي إلى الوفاة لو ما تعالجش. المرض ده أساسا بتسببه ديدان مفلطحة اسمها البلهارسيا أو الشيستوسوما. آه، شكل الديدان دهيت عبارة عن ذكور وإناث. الذكر حوالي من سنتي لسنتي ونص، الإناث بتبقى أطول منه وأرفع منه. بالنسبة للديدان دي بيبقى فيها عضلتين ماستين، عضلة أمامية في الفم وعضلة تانية ناحية البطن، علشان العضلتين دول بيساعدوا الديدان في الالتصاق بالأوعية الدموية. المرض ده تم اكتشافه سنة 1851 عن طريق عالم ألماني اسمه تيودور بلهارس. المرض ده أساسا بيجي من المياه العذبة، يعني الاستحمام او الاختلاط بالمياه العذبة في المستنقعات او في الترع او في المصارف ممكن يؤدي الى الاصابة بهذا المرض. طيب بالنسبة للمرض دوت، احنا اتفقنا ان المرض ده اساسا بيجي عن طريق الديدان. في انواع كتيرة من الديدان، اهمهم الشيستوسوما منسوناي، الشيستوسوما هيماتوبيوم، الشيستوسوما جابونيكم، الشيستوسوما انتركاليتم، الشيستوسوما ميكونجي. وفي انواع تانية برضك بس اقل اهمية من الديدان دهيت. الديدان دهيت بتهاجم جسم الانسان عن طريق السركاريا. السركاريا دي هي اليرقة المسببة للمرض. اول حاجة بتحصل ان الديدان دي لما بتكون موجودة في جسم الانسان بتعمل عملية تبويض، والتبويض ده بينزل عن طريق الفضلات بتاعة جسم الإنسان في البراز. ده عادة الشيستوسوما منسوناي هي اللي بتعمل كده. أما الشيستوسوما هيماتوبيوم فبتنزل البويضات بتاعتها عن طريق البول. في فرق ما بين البويضة بتاعت شيستوما منسوني والشيستوسوما هيماتوبيوم، ان هي عبارة عن بيبقى شكلها بيضاوي البيضة، لكن بيبقى فيه طرف مدبب في الهيماتوبيوم. اما بالنسبة للبويضة بتاع المنسوناي بيبقى الطرف الجانبي من البويضة هو المدبب على جنب، شوكة على جنب. طيب بالنسبة للبويضة دي لما بتنزل في المياه العذبة زي المستنقعات أو القنوات المائية، بيحصل نوع من أنواع الفأس، فبتطلع يرقة أخرى اسمها ميراسيديوم. الميراسيديوم دي بتعوم في المية وبتدور على العقل الوسيط اللي هو القواقع، قواقع معينة بتبحث عنها هذه اليرقة اليافعة. لما بتدخل جوه هذه القواقع بيحصل نوع من أنواع التطور الداخلي في القوقعة، وبعد كده تطلع الطور المعدي اللي هو السركاريا اللي بيهاجم جسم الإنسان. السركاريا دي بتطلع من القواقع في خلال 48 ساعة، إن لو ما وجدتش جسم إنسان بتموت. وبالتالي فالسركاريا دي بتعوم وبتبحث عن جسم الإنسان. جسم الإنسان الحرارة بتاعته بتجذب هذه السركاريا، فلما بيحصل إن السركاريا دي تقتحم جسم الإنسان وتخترقه، بتترك الديل بتاعها بره وبتدخل في جسم الإنسان وبتخش في الدورة الدموية بتاعة الدم، وبتوصل للرئتين وبعدين بتوصل للكبد، وبتوصل بعد كده إذا كانت شيستوسوما هيماتوبيوم فبتوصل للفينيولز اللي موجودة حوالين المثانة، أو إذا كانت شيستوسوما مانسوناي بتوصل للفينيولز اللي حوالين المستقيم. وبعد كده بتتكاثر هذه الديدان
والذكور والإناث بيبتدوا يحصل نوع من أنواع التزاوج، وبعد كده هو يحصل تبويض، وبتتكرر الدورة بتاعة الديدان مرة أخرى. طيب بالنسبة للديدان دهيت، زي ما اتفقنا إن ممكن تحصل أعراض لهذا المرض. من أهم الأعراض اللي ممكن تحصل اختراق السركرية لجسم الإنسان. ده في الأول بيعمل نوع من أنواع الحكة والطفح الجلدي ونوع من أنواع الحساسية في الجلد، لكن مش كل الناس بتشعر بهذه الحالة المرضية. وعادة الناس المقيمين ما بيشعروش بيها، اللي بيشعر بيها السياح أو الوافدين. بعد عدة أسابيع أو شهور ممكن بقى بعد كده هو يحصل أعراض أخرى، زي حمى، زي قيء، زي طفح جلدي، زي فقدان للوزن، زي كحة جافة. الأعراض دي نتيجة نوع من أنواع الحساسية للجسم ناحية وجود هذه الديدان. دي بنسميها تاكاياما فيفر. في بعض الأحيان لو ما تعالجتش بيحصل بقى الأعراض المزمنة. والأعراض المزمنة دي عبارة عن تليف في الكبد، بيحصل أنيميا، وبيحصل التهابات في المسالك البولية، وبيحصل دم في نهاية التبول، وممكن تحصل تعنية، وممكن يحصل نوع من أنواع آلام في البطن، وممكن يزيد الضغط في الوريد البابي نتيجة التليف، وممكن ده يؤدي إلى مضاعفات ودوالي في المريء. وده طبعا ممكن يؤدي إلى نزيف عن طريق الفم. طبعا كل الحاجات دي، كل الأعراض دي كلها نتيجة عدم العلاج المبكر. طيب بالنسبة لطرق الوقاية والعلاج، في دلوقتي علاج ممتاز موجود اسمه برازيكوانتيل، بيقضي على هذا المرض وبيقتل الديدان. في يعني وعي دلوقتي عند الناس ان احنا اساسا عرفنا ان السركارية لو هي ما قابلتش جسم الانسان بتموت، وبالتالي احنا بنعمل ارشادات للناس ان هي اساسا تحاول تلبس احذية بلاستيكية طويلة بتوصل لغاية مثلا نص الساق، عشان تحمي نفسها من اختراق هذه السركارية، خصوصا الناس العمال في المناطق الزراعية. كذلك بالنسبة للناس اللي هم أساسا بننصح الناس اللي هم يعني عايزين يستحموا في المصارف أو في الترع وكده، بنقول لهم أساسا نخلي بالنا إن في مناطق معينة فيها بالهارسيا. والحكومات أيضا بتعمل نوع من أنواع بتلم القواقع اللي هي أساسا بتاعت البلهارسيا وبتقضي عليها. وفي كمان أبحاث موجودة على أساس إن في بكتيريا معينة بتقضي على القواقع دهيت، وفي أسماك بتتغذى على القواقع دهيت. ده اسمها يعني نوع من أنواع المقاومة البيولوجية. أيضا بالنسبة بننصح الناس اللي هي أساسا ما تشربش من المياه دهيت أو المستنقعات أو اللي هي غير نظيفة. والافضل طبعا نغلي الميه دهيت عشان لو فيها سكريا ولا حاجه تموت. والافضل طبعا نبتعد عن المياه الراكده دهيت. ملحوظه مهمه ان السكريا دي لو احنا شربناها هي اساسا بيتقضي عليها عن طريق العصاره المعديه، لكن ممكن ان هي تخترق الشفاه من الداخل، الاغشيه المخاطيه، وممكن ايضا تصيب جسم الانسان بالمرض. وبالتالي لازم ان احنا نغلي هذه المياه قبل شربها. طبعا بالنسبه لهذا المرض هو قل كتير في بلادنا عن زمان، وده طبعا بفضل الوعي والارشادات الصحيه.
وزي ما اتفقنا ان هذا المرض خطير، ولازم ان احنا نوعي الناس خصوصا المناطق الريفية من خطورة هذا المرض، وان لازم ان احنا نتجنب المستنقعات والمياه ومياه الترع الملوثة. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.